Bonjour les biologistes, j'espère que vous allez bien. Inch'Allah اليوم غادي نديرو كور ديال l'embryologie ديال مسيو عبد الله التهبي. l'embryologie هي واحد العلم، l'embryologie العلم هي سيونس كيتود l'embryon، يعني كدرس لينا واحد l'embryon. شنو غنقراو في هاد l'embryologie؟ غادي نقراو كيفاش غيتشكل لنا هذاك l'embryon، يعني كيفاش الفورماسيون ديال l'embryon. وشنو هما الاسباب اللي خلاونا يتفورما لومبريون؟ هما كيتفورما لنا لومبريون انطلاقا من واحد لي غاميت. يعني في هاد لومبريولوجي غندرسو كذلك كيفاش لا فورماسيون دون لي غاميت، يعني لو غاميتوجينيز، لي غاميت عند المال ولي غاميت عند الفيميل. اول حاجه غادي نبداو بها ان شاء الله هي généralité sur la reproduction. De grands types de reproduction. يعني la reproduction هي التوالد. La reproduction هي التكاثر أو التوالد. La reproduction كاين فيها دو تيب، يعني التوالد الجنسي والتوالد اللا جنسي. يعني la reproduction asexuée هي التوالد اللا جنسي. La reproduction asexuée. غنعرفوا la reproduction asexuée شنو هي؟ correspond à une simple multiplication. كتعني واحد التكاثر اللي هو simple. descendance يعني الأحفاد descendance يا être génétique يا génétiquement identique à celle qui la précède. يعني هذوك الأحفاد خاصهم يكونوا كيتشابهوا لينا مع السيلول مير، مع هذيك الخلية الأم. يعني الخلية الأم غتعطينا واحد الأحفاد، تعطينا واحد لي في، هذوك الأحفاد خاصهم يكونوا كيتشابهوا. بحال في ليماج عندك خلية، هاد الخلية خضعت لواحد الانقسام اللي هو ميتوز، خدعت واحد الانقسام، هي هنا بانت بديت الانقسام، يعني عطاتنا واحد دو سيلول. هادوك دو سيلول في كيكونوا كيشبهوا لنا الخليه الام. هادشي اللي بيقصد لينا هنايا لا ديسوندونس، يعني هادو هما لي ديسوندونس هي جينيتيكمون ايدونتيك ا سيل كو لا بريسيد، يعني كيكونوا كيتشابهوا لنا مع لا بريسيد، يعني مع الخليه الام. existe seul peut se superposer à la reproduction sexuée، يعني تكون بوحدها، يعني تقدروا نلقاوها بوحدها بحال هاد لي ماجنيت، او لا نلقاوها مع لا ريبرودكسيون سيكسويل. يعني كاينين دي زانيمو كيديروا لا ريبرودكسيون سيكسويل، كاين قبل من ريبرودكسيون سيكسويل كتكون عندنا واحد لا ريبرودكسيون اسيكسويل، يعني كتكون يما بوحدها existe seul ou peut se superposer à la reproduction sexuelle commun à toutes les végétaux. يعني جميع لي فيجيتو مشتركه عندهم هذه القضيه ديال reproduction asexuée، يعني مشتركه عند جميع لي فيجيتو. يعني لي فيجيتو كيديروا لنا لا ريبرودكسيون اسيكسويل، كتكون عندهم لا ريبرودكسيون اسيكسويل fréquente chez quelques groupes d'animaux inférieurs. يعني كتكون بكثره عند واحد لي زانيمو inférieur، بحالاش بحال لي زيبونش، بحال لي زيدر، بحال لي بلانير. لي زيبونش هما هادو، لي زيبونج هما هادو، يعني هادو واحد لي زانيمو انفيريور كيكونوا في البحر في الماء، يعني هادو كيديروا لنا واحد لا ريبرودكسيون اسيكسويل باش كيتكاثروا، يعني كيديروا ريبرودكسيون اسيكسويل باش كيتكاثروا. وحتى لي زيدر وحتى لي بلانير حتى هما هادو كاملين واحد تيب ديال لي زانيمو انفيريور كيديروا لنا لا ريبرودكسيون اسيكسويل. se confondent avec la division méitotique chez les protozoaires. هاد لي بروتوزوير واحد اورغانيزم انيسيلولير، يعني خليه وحده، يعني بحالنا حنايا لوم بلوريسيلولير، يعني كيتكون لنا مجموعه من لي سيلول. مي لي بروتوزوير انيسيلولير اورغانيزم انيسيلولير، يعني كيتكون لنا من خليه وحده. هذيك الخليه يعني لو بروتوزوير الا بغاو كيتكاثروا لنا بار لا ريبرودكسيون اسيكسويل، يعني كيديروا لنا لا ريبرودكسيون اسيكسويل باش كيتكاثروا. هادو هما لي بروتوزوير، هادي بروتوزوير. هاد البروتوزوير غادي توقع لها واحد لا ديفيزيون، يعني غاديفيزا وغتعطينا واحد دو سيلول، واحد دو بروتوزوير في. هادوك لي بروتوزوير في كيكونوا كيشبهوا لينا الخليه الام، يعني كيكونوا شبهوا لينا الخليه الام. هذه كتقصدوا بها لا ميتوز. ميتوز هي لا ديفيزيون ديال واحد السيلول كتعطينا دو سيلول كيكونوا ايدونتيك
متشابهين مع بعضياتهم ومتشابهين ايضا مع الخليه الام. يعني لو بروتوزوير واحد سون دي زورغانيزم انيسيلولير، يعني خليه وحده وكتعيش يعني توتيبوتونت، يعني كدير جميع لي فونكسيون، يعني كتاكل، كتحرك، كدير كتغوبرودوي، يعني غوبرودكسيون، كتكاثر. يعني هذه علاش سميناها توتيبوتونت، يعني كدير بزاف لي فونكسيون مي كتكون سبيسياليزي. هاد النوع ديال الانواع ديال الخلايا كتكون سبيسياليزي، يعني كدير مجموعه من لي فونكسيون وتقدر تكاثر لينا باغ واحد لا غوبرودكسيون اسيكسوي. هادو هما لي بروتوزوير، يعني كائنات حيه مجهريه، يعني ما كتبانش بالعين المشرده، كتبان غير بالميكروسكوب. Maintenant, le problème lié à la reproduction asexuée. يعني شنو المشكل اللي نقدروا نلقاو عند la reproduction asexuée? Ils ne permettent pas l'adaptation et la survie de l'organisme, voilà, donc l'espèce, dans des milieux dynamiques et en perpétuel changement. يعني هادوك لي زورغانيزم ولا لي زيسبيس ما كيقدروش يتاقلموا، يعني يتادابطاو لينا فواحد الميليو ديناميك ولا كيتغير، واحد الميليو كيتغير. هادوك ليسبيس ولا لورغانيزم ما يقدرش يتادابطا لينا فواحد الميليو كيتغير. يعني هذا هو البروبليم اللي كيكون لينا، يعني المشكل اللي كيكون عندنا عند لا برودكسيون اسيكسويي. يعني مثلا عندنا واحد البروتوزوير، مثلا هاد البروتوزوير ما كتقدرش تعيش لينا مثلا في واحد لا طومبيراتور كبر من مثلا 20 درجه. هاد البروتوزوير مثلا عايشه في واحد الميليو حاليا اقل من 20 درجه، ملتيبليات عطاتنا دو سيلول، هاد دو سيلول عطاتنا دو سيلول اخرين، يعني في واحد الميليو عطانا بزاف لي بروتوزوير عايشين في داك الميليو. ولكن لا طومبيراتور فاتت لينا 25 درجه ولا فاتت لنا عفوا 20 درجه كيف ما عطينا في المثال، فاتت لنا 20 درجه، قلنا هاد البروتوزوير هذا ما تقدرش تادابطي، يعني ما تقدرش تادابطي فوق من 20 درجه، يعني غادي تموت لانها فاتت 20 درجه ماتت. هادشي كيترتب على جميع لي سيلول اللي كاينين في داك الوسط ديال البروتوزوير، يعني كلهم غيوقع عليهم نفس المشكل، يعني كلهم غيموتوا لينا. علاش؟ لانهم ايدونتيك، لانهم كيتشابهوا. يعني هذه ماتت، هذه حتى هي غتموت، الاخرى غتموت، جوج اللي غيعطونا هادو غيموتوا، يعني كلشي لي بروتوزوير كاملين في داك الميليو غادي يموتوا. يعني هادشي اللي قال لك هويا ما كيتادابطاوش لينا في واحد الميليو اللي كيكون ديناميك، اللي كيكون كيتغير. مي باغ كونطخ في لا ريبرودكسيون سيكسويل بحال لوم مثلا ما كيكونوش ديك لي ديسوندونس، ما كيكونوش كيشبهوا لنا الخليه الام. يعني الا ماتت واحد الخليه الام تقدر هذه تموت تقدر لا، يعني تقدر تادابطا مع داك الميليو، تقدر ما تادابطاش مع الميليو. علاش؟ لانهم ما كيتشابهوش. هذه تقدر تأقلم في درجة 25، الآخر ما تقدرش تأقلم على حسب. يعني هذا هو البروبليم اللي كيكون ليي في لا ريبرودكسيون اسيكسويي. باغ كونطخ لا ريبرودكسيون سيكسويي ما كيكونش عندها هذا المشكل. يعني هذا سي اكسبليك بروبابلومون لو غران سوكسي يعني ايفولوتيف دو لا ريبرودكسيون سيكسويي. يعني لا ريبرودكسيون سيكسويي ما عندهاش هذا البروبليم tout simplement. Maintenant, la reproduction sexuée. كيف ما عرفنا على la reproduction asexuée واحد la multiplication simple. Mais شنو هي la reproduction sexuée? La reproduction sexuée هضرنا عليها قلنا très répandue chez les animaux et les végétaux. يعني كتكون بزاف عند les animaux وعند les végétaux. Coexiste en alternance avec la reproduction asexuée chez les animaux invertébrés et les végétaux inférieurs. يعني كتكون en alternance، يعني كتكون مع واحد التزامن مع واحد لا reproduction asexuée chez les animaux invertébrés. يعني كتكون مع عند les animaux invertébrés اللي ما عندهمش واحد الكولون فيرتيبرال et les végétaux inférieurs. Dominant chez les végétaux supérieurs، يعني كتكون عند les végétaux supérieurs بزاف، عند les végétaux supérieurs يعني كيكون عندها حتى هما دوك les végétaux supérieurs كيديروا لينا اش؟ كيديروا لنا la reproduction sexuée. كتكون exclusive chez les arthropodes et les vertébrés. يعني les arthropodes et les vertébrés حتى هما كيديروا لنا la reproduction
سيكسويل. يعني هنا كيقول لك لي زيسبيس اللي كيكون عندهم لي ريبرودكسيون سيكسويل. دابا باش كتميز لنا هاد لا ريبرودكسيون سيكسويل الحوايج المهمين في لا ريبرودكسيون سيكسويل، وباش كتميز لنا لا ريبرودكسيون سيكسويل كتميز لنا باللي غامات، يعني ميزون جو لي غامات خاص ضروري يكونوا لي غامات باش نقولوا راها ريبرودكسيون سيكسويل. خاص ضروري يكونوا لي غامات باش نقولوا لا ريبرودكسيون سيكسويل. شنو هما لي غامات؟ لي غامات واحد سيلول سبيسياليزي plus ou moins différenciées et haploïdes. Cellules spécialisées plus ou moins différenciées. Je vais la différenciation et la spécialisation. La spécialisation, مثلا عندنا un individu عنده cerveau كيتكون لنا مثلا من cellules nerveuses. عنده مثلا لي غامات، مثلا هذا مال لي غامات مال. هذوك لي غامات وهذاك لي سيلول نيرفو راه سيلول نيرفو عندها دور خاص بها، و لي غامات عندها دور خاص بها مثلا كتدخلنا في لا ريبرودكسيون سيكسويل. لي غامات كل وحده عندها خاص الدور الخاص بها، هذه هي لا سبيسياليزاسيون. ولكن واخا كل وحده عندها الدور الخاص بها الا وان ماتيريال جينيتيك ديالهم بجوج راه لا ميم. هذا انديفيدو 1 مثلا عندك سيلول نيرفو عنده سيلول نيرفو وعنده سيلول عنده غامات. اعطيك غير مثال، سيلول نيرفو عندها دور خاص بها، سيلول يعني سيلول ديال لي غامات، سيلول ديال لي غامات حتى هي عندها دور خاص بها، يعني كل واحد عندها الدور اللي خاص به. هذه هي لا سبيسياليزاسيون، يعني الدور خاص بها. ولكن الماتيريال جينيتيك ديالهم بجوج راه كتبقى لا ميم، كتبقى لا ميم. هذه هي نو نوسيون دو لا سبيسياليزاسيون و لا ديفيرونسياسيون. haploïde c'est-à-dire un chromosome، يعني عندها un chromosome élaboré dans des organes spécialisés, les gonades. Les gonades بحالاش بحال les testicules ولا l'ovaire. testicules و l'ovaire هما اللي كيمكنونا بلا فورماسيون، هما اللي كيديروا لنا لا فورماسيون دو غامات. باش كدير واحد لا فورماسيون دو غامات كيكونوا واحد لي سيلول سوش، يعني واحد لي سيلول سوش في التستيكول ولا في l'ovaire. هذاك السيلول سوش مثلا نحل هي الخليه الام، هذيك الخليه الام كدير واحد لا مولتيبليكاسيون باغ ميتوز، باغ واحد ميتوز باش كتعطينا بليزيور غامات، يعني كتعطينا لي غامات. لا ميم شوز كو لي زوفير. لي زوفير حتى هما فيهم واحد دي سيلول سوش كيديروا واحد لا مولتيبليكاسيون باغ ميتوز باش كيعطونا واحد لي غامات. يعني كيكون عندنا دو تيب دو غامات، غامات مال اي دو غامات فيميل. غامات مال يعني ديال المال issu de gonade mâle كيجونا من واحد لي غوناد مال. شنو هي لي غوناد مال؟ هما لي تيستيكول. لو فيميل issu de gonade فيميل هو لوفير، يعني لوفير و التيستيكول هما اللي كيخليو لينا كيمكنونا من لا فابريكاسيون ديال هذيك لي غامات. Maintenant, on va voir si les testicules et l'ovaire sont portés par deux types d'individus distincts, mâle et femelle. On va voir gonochorisme. Le plus fréquent, هي كتكون بزاف كثر في لا ناتور. يعني gonochorisme شنو هي؟ gonochorisme بحال لوم، يعني عندنا فيميل وعندنا مال، يعني ديستينكت معزولين، يعني مال بوحدو وفيميل بوحدو. يعني سي لو تيستيكول بوحدها عند المال و l'ovaire عند الفيميل sont portés par deux types d'individus distincts، يعني واحد الانواع بعاد على بعضياتهم، انواع كل واحد بوحدو، يعني فيميل بوحدها والمال بوحدو، مال اي فيميل كنسموها غونوكوريزم. بحال لوم بحالنا حنايا عندنا المال وعندنا الفيميل، حنا واحد نوع غونوكوريزم. Si les testicules et l'ovaire sont portés par une même type d'individu، يعني individu كنلقاو فيه تيستيكول وكنلقاو فيه لوفير. يعني شدينا واحد هذاك الانديفيدو بحال ببوش مثلا، ببوش راه عنده تيستيكول او لوفير، شدينا ببوشه حطيناها في واحد الكونديسيون فافورابل، ببوشه وحده ولا موليسك حطيناها في واحد الكونديسيون فافورابل وخلينا واحد كيلكو سيمين، غنجي نلقاو وحدها لي زوف، نلقاو وحدها البيض، يعني قدرات دير واحد الملتيبليكاسيون سيكسويل، واحد لا ريبرودكسيون سيكسويل. لي غاميت مال اي فيميل
peuvent être de taille identique. إذا كان عندنا les gamètes mâles يعني ماشي الذكوري مع الأنثوي peuvent être de taille identique يعني كانوا la même taille identique يعني قد في لا taille كنسموهم ايزوغامي. إلا كان عندنا ou le plus souvent morphologiquement différent يعني في المورفولوجيك ديال المال مع الفيميل ديفيرون يعني ما كيتشابهوش لينا كنسموهم انيزوغامي. هاد انيزوغامي تاع هما بحالنا حنايا يعني الغاميت مال ما كتشبهش لينا الغاميت فيميل. كيف ما كتلاحظوا هنايا غاميت مال لا فورم ديالها كيف داير، غاميت فيميل حتى هي المورفولوجي ديالها كي دايره يعني ما كيتشابهوش لينا في لاطاي. هذه كبر من هذه في لاطاي يعني صديق انهم راه انيزوغامي. Maintenant, les gamètes sont issus d'une division spéciale, le méiose, qui réduit de moitié le stock chromosomique. Les gamètes qui قلنا قبل انهم كيجونا من لي غوناد. لي gamètes في لي غوناد شنو كيوقع؟ في لي غوناد كتكون عندنا واحد لا ميوز يعني كتكون عندك واحد سيلو سوش كيف ما قلنا قبل سيلو سوش. هذيك سيلو سوش كتوقع على لا ديفيزيون كتوقع على ديفيزيون باش كتعطينا لي غاميت. هذيك سيلو سوش كتكون نورمالمون قبل كتكون فيها دوزان كروموزوم يعني كتكون عندها دوزان كروموزوم كتوقع على الميوز باش كترجع لينا ان كروموزوم باش كتعطينا دي سيلول ان كروموزوم اللي هما لي غاميت. يعني شدت لينا لو ستوك كروموزوميك قسمته على جوج يعني كان عندنا دوزان ولا عندنا ان يعني حولت لينا من دوزان لان. هادشي علاش قال لك كي ريدوي دو مواتي لو ستوك كروموزوميك. هذا كمثال عندك هذه مثلا هي الخليه الام الخليه سوش. هاد الخليه هاد سيل سوش عندها مثلا دوزان ايتيغال 4 يعني عندك كروموزوم 2 كروموزوم 3 كروموزوم 4 يعني دوزان كروموزوم دوزان ايتيغال 4. اول ديفيزيون هي لا ديفيزيون ريدكسيونيل. شنو هي لا ديفيزيون ريدكسيونيل؟ هي الانقسام الاختزالي. على واحد القسم اختزالي عطاتنا دو سيلول ان ايتيغال 2 ان ايتيغال 2 يعني قسمتها على جوج يعني عطاتك ان ايتيغال 2 ان ايتيغال 2. هنا عندنا لا دوزيام ديفيزيون هي لا ديفيزيون ايكواسيونيل. لا دوزيام ديفيزيون هي ديفيزيون ايكواسيونيل. هذا تعطينا دو سيلول وهذا تعطينا دو سيلول ان ايتيغال 2 كروموزوم دو كروموزوم سامبل كروموزوم 1 سامبل كروموزوم 1 سامبل. حتى هنايا عطاتنا سيلول الثانيه 2 ايتيغال 1 ايتيغال 2 هنا ان ايتيغال 2 ان ايتيغال 2 يعني سيلول مير عطاتنا 4 عطاتنا 4 سيلول اللي هما 4 غاميت 4 غاميت كي ريدوي دو مواتي لو ستوك كروموزوميك يعني كان عندنا 2 ان ايتيغال 4 ولا عندنا ان ايتيغال 2. La fusion d'un gamète mâle et d'un gamète femelle, c'est la fécondation. La fécondation, il y a l'union, la fusion du gamète mâle et le gamète femelle. يعني لا تلاحموا لينا ولا تفيكساو لينا الغاميت مال مع الغاميت فيميل يعني غيرجع لينا ستوك كروموزوميك نورمال ريتابلير لو ستوك كروموزوميك نورمال يعني غيرجعوا لينا 2 ان ايتيغال 4. يعني نفترضوا ان مثلا هذه خليه يعني هذا غاميت مال عنده ان ايتيغال 4 عنده ان ايتيغال 2 وغاميت فيميل بيان سور حتى هي تكون عندنا ان ايتيغال 2. إلا تجمعت لنا غاميت فيميل مع غاميت مال عاد يرجع لنا 2 ان ايتيغال 4. لا سيلول اوبتوني لو زيغوت يعني من بعد لا فيكونداسيون يعطينا التلاحم ديال هذاك غاميت مال مع الغاميت فيميل يعطينا زيغوت ولا لوف كنسموها لوف ولا زيغوت. Maintenant la variabilité génétique de descendants résulte des différentes recombinaisons génétiques qui s'opèrent durant le déroulement de ces deux phénomènes complémentaires. يعني
لا فاريابيليتي جينيتيك. شنو هي لا فاريابيليتي جينيتيك؟ لا فاريابيليتي جينيتيك هي اللي كتمثل لنا في الصور في هذه الفوتو هذه. عندك واحد النوع كيشوفك تلقاه بحال ولكن في لا مورفولوجي ديالو ماشي بحال يعني هو راه بحال ولكن في المورفولوجي في الشكل ديالو كيبان لك ماشي بحال في لا كولور، ماشي بحال في لا فورم ديال مثلا ديال لا فورم، ماشي بحال في لا فورم، يعني كيكون عندك واحد الاختلافات مختلف. يعني هذه هي يعني لا فاريابيليتي جينيتيك. لا فاريابيليتي جينيتيك يعني ماشي بحال لا ريبرودكسيون اسيكسوي. لا ريبرودكسيون سيكسوي مثلا هاد السيلولات ديفيزات، هاد انيمول ديفيزا يعطينا كلشي بحال هاد لانيمو. مي هاد لانيمو الا وقع عليه لا ريبرودكسيون سيكسوي غادي يقدر يعطينا بحاله ولا يقدر يعطينا شي لون مغاير عليه. يعني هذه لا فاريابيليتي جينيتيك résulte de différentes recombinaisons génétiques. يعني ناتجة على واحد لا recombinaison génétique يعني durant le développement de ces deux phénomènes complémentaires. يعني هاد deux phénomènes يعني division réditionnelle division équationnelle هما السبب باش عطاونا واحد الفاريابيليتي جينيتيك. علاش نعطي مثال هنايا. عندنا مثلا هاد سيلول مير باغ واحد لي ديفيزيون ريدكسيونيل ايكواسيونيل عطانا دي غاميت. يعني الغاميت الاولى ما كتشبهش الغاميت الثانيه، ما كتشبهش لهاد الغاميت، ما كتشبهش لهاد الغاميت. يعني كل غاميت في الجينيتيك ديالها راه مختلفه على الغاميت الاخر. يعني هذه مثلا عندها ا صغيره، هذه عندها ا كبيره، هذه عندها ب كبيره، عندها ب صغيره اكسيتيرا. يعني كل وحده ما كتشبهش الاخرى. يعني هذا الشيء علاش تعطينا واحد لا فاريابيليتي جينيتيك. عندنا واحد المثال ديال الفاريابيليتي جينيتيك اللي هي واحد ليكزامبل دو ريكومبينيزون كي سون بير au niveau de le chromosome lors de la méiose. يعني مثلا فيكون عندك واحد كروموزوم مثلا كروموزوم اكس مع واحد كروموزوم مثلا Y باغ اكزومبل. يعني كيكون عندك واحد بغاساج هنا، كيكون عندك واحد بغاساج انترا كروموزوميك. هذاك البغاساج انترا كروموزوميك واحد فراغمون ديال هاد الكروموزوم مشى لنا لهنا وفراغمون ديال هاد الكروموزوم جا لنا لهنا. يعني يعطينا واحد ديسوندونس اللي هي مغاير على هذاك لي سيلول مير. عطينا واحد ديسوندونس مغاير على سيلول مير. هذه هي اللي كنقصدوا بها لا فاريابيليتي جينيتيك دو ديسوندونس. يعني لي ديسوندونس غادي يكونوا متغايرين ما كيتشابهوش مع بعضياتهم. عندي واحد لافونتاج، عندي واحد لا ريبرودكسيون سيكسويل.